الكل مشكلة فما حل. اليوم في عالم يتخبط في مشاكل اقتصادية واجتماعية، واحد من أبرز الحلول هو المشاريع الرائدة ذات الطابع الاجتماعي واللي تستعمل التكنولوجيا كحل المشاكل هذه. هذا هو الأساس متاع خدمة l'entrepreneur social. Poesit, le prix Orange de l'entrepreneur social innovant tunisien، هي واحدة من أبرز المبادرات الموجودة في تونس اليوم لتشجيع المشاريع هذه. تعتمد على خبرة أورانج اللي تخدم على النوع هذا من المبادرات على المستوى الإفريقي وحتى الدولي، وتعتمد على برنامج كامل من أورانج تونس لدعم الباحثين الشبان، إيجاد فرص لتطوير أفكارهم، دفعهم لخلق مشاريع تشغيل الشباب، لكن زاد إيمانها كشركة رائدة في المجال التكنولوجي ترى أنه من واجبها أنها تحاول المساعدة على إيجاد حلول اجتماعية عن طريق التكنولوجيا. هذا الدور متاع أورانج تونس كشركة مسؤولة مواطنة. نهار الجمعة اللي فات كان الموعد مع الفينال متاع بويزيت 2016. بعد طول انتظار عرفنا شكونهم المشاريع اللي ربحوا الجوائز الأولى في المسابقة هذه اللي انطلقت من أشهرها وشاركوا فيها أكثر من 150 بروجي. Ce qu'on apporte, nous Orange, c'est notre compétence en matière de technologie. Younes Social Business, sa connaissance en matière de business social. Et je pense que c'est vraiment pour préparer l'économie et l'activité de demain, dans 10 ans et dans 20 ans, parce que je pense qu'elle sera beaucoup tournée autour de l'innovation d'une part, les technologies de l'information, mais également du petit entrepreneuriat social, et je crois que c'est vraiment un moteur important du développement de l'emploi. اليوم أورانج تونس عطات le prix de l'entrepreneuriat social innovant tunisien. هو البري هذايا فما 150 مشارك فيه، ربحوا زوز. البري هذايا باش دو جونز انتربرونور يحلوا ونعاونوهم باش يحلوا ستارت اب نتاعهم. زوز جوائز تم اسنادهم في بويزيت 2016. طفولة كيدز وهي الابليكاسيون ليدوكاتيف متاع الصغيرات واللي ربحت الجائزة الأولى، والجائزة الثانية ربحها موقع manuscrit.tn اللي ربح لو بري كود كور. manuscrit.tn هو سيت متاع بايع وليفريزون تاع كتب. Toufoula Kids est une application, plateforme éditeur d'applications ludo-éducatives pour les enfants من 4 ل 6 سنوات. فيها un contenu ludique pour les enfants، فيها des jeux éducatifs interactifs، فيها قصص حكايات اللي هي قصص للأطفال، تعلم الصغير إنه يقرأ وميم طون يفهم l'entourage والenvironnement تاعو. طفولة تي في c'est une rubrique ثالثة في طفولة كيدز، اللي هي اون روبريك فيها شخصيات طفولة كيدز موجودين في حلقات صور متحركة، عندهم اوبجيكتيف انستركتيف بور لي زانفون. الرابعة هي ورشتي هي ce sont des expériences créatives pour les enfants، تربط ما بين الكونتوني نتاع طفولة كيدز وما بين الواقع. دونك الصغير يعمل دي زيكسبيريونس دو ريسيكلاج وبعد يكمل يلعب الالعاب نتاع الريسيكلاج هذيا على طفولة كيدز. On a eu le premier prix en poésie avec Orange et Younes Social Business. بالنسبة لينا c'est une grande opportunité لينا احنا. عسامة، أنا طاهر مادي فونداتور تاع manuscrit.tn اللي هي librairie en ligne. Donc مكتبة على الانترنت qui permet de commander des livres ou de les recevoir à domicile على كامل تراب الجمهورية في 48 ساعة. manuscrit.tn تأسست عندها عامين، واحنا جينا اليوم على خاطر ربحنا لو بري كود كور في البويزيت، بري اورانج دو لونتربرونور سوسيال انوفون تونيزيان. أورانج تونس اعتمدت في البويزيت السنة على الشراكة اللي أمضتها من أشهر قليلة مع يونس سوشيال بزنس، المؤسسة اللي تخدم برشا على لونتربرونوريا سوسيال واللي كانت حاضرة حتى في الجوري متاع بويزيت. مش غريب على أورانج تونس الخطوة هذه وقت اللي نشوفوا كيفاش تشارك المجتمع المدني في لي بروجي متاعها الكل. اليوم donc c'est la cérémonie de remise des prix du Poésit, prix Orange de l'entrepreneuriat social innovant في تونس. On est très heureux de ce partenariat avec Younes Social Business ou Orange Tunisie pour promouvoir ce qu'on appelle l'entrepreneur social technologique. اليوم نحكيو برشا على l'entrepreneuriat social comme solution pour résoudre des problèmes sociaux في تونس ولا في العالم. C'est un concept اللي تبارك الله في العالم il est en expansion في تونس زاده. Donc grâce à des efforts qu'on fait sur le terrain, grâce à ces types de partenariats stratégiques مع Orange,
اللي en fait ils vont promouvoir le concept نتاع l'entrepreneuriat donc social technologique. L'idée c'est d'inciter les startups IT. اليوم تبارك الله نشوفوا beaucoup d'entreprises technologiques, des startups qui développent des applications mobiles, des applications web, des plateformes donc sur le cloud. Donc l'idée c'est de dire à l'entrepreneur il faudrait penser à des idées qui sont innovantes, des idées اللي عندهم une mission sociale. وفي بويزيت 2016 وأورانج تونس بدات تحضر في روحها من توا باش تحل باج جديدة مع بويزيت 2017 والفرصة متاحة لكل واحد من الشباب التونسي اللي عنده فكرة يرى فيها خدمة اجتماعية لبلاده وينجم يطورها عن طريق التكنولوجيا انه يخدم على الفكرة هذه يقدمها وشكون يعرف بالك شي انت تكون رابح في بويزيت 2017 وقتها زاد نعرفوا انه اي واحد يشارك في بويزيت هكا ولا هكا هو رابح.